السلام عليكم اخوتي وخواتاتي، انا معكم بوشا الساحر من باريس. اليوم جيت ندوي لكم على داك التراك ديال ديزي دروس اللي سميتو المتنبي، اللي تا هو كيكلاشي فيه بيك. اللي بغيت نطرق ليه هو كاينين ثلاثه النقاط. النقطه الاولى هي بغيت نعلق على هذه الجمله، هذه ديك الجمله اللي كاينه في البدايه ديال داك الفيديو. اللي بغيت نقول لك السي ديزي، هذه الجمله ما تاكلش الخبز في المحكمه. لا، هذه غير زايده في هذا الفيديو هذا. علاش؟ لان هاد الجمله هذه علاش كنديروها؟ هذه كيديروها المؤلفين والمخرجين، كيديروها في الفيديو ولا في الكتاب هذه. علاش؟ لان شي واحد الا تضرر يقدر يقدم دعوه، وانت كتقول لي لا خويا انا داكشي راه كان غير سطيح، انا عارف سطيح حتى ما كنتش، ولكن انت الفيديو ديالك ماشي هذه هي الحاله ديالو. الا زعما الا دعاك شي واحد، رغم ان كاينين شي وحدين قلتي سمياتهم وكاينين شي وحدين ما قلتيش سمياتهم، كاينين شي وحدين غير درتي لهم زعما اشارات وهذه، ولكن راه باينين. يعني الا مشاو دعاوك، هذه الجمله ما تقدرش تدافع على راسك بها في المحكمه. النقطه الثانيه كتقول في واحد اللحظه ان هذا الشيء ماشي ديال ادسنس، واخا هذيك الجمله هذه زعما متوجهه لمومو، كتقول ما كاينش ادسنس وكاين الاشهار في الفيديو ديالك. انا ملي مشيت للفيديو لقيت الاشهار. اشنو هي ادسنس؟ ادسنس واحد الكونطرا اللي كيدير هذاك اليوتيوبر، كونطرا كتسمح لك كدير الاشهار في الفيديو ديالك باش تمونيتيزي، باش الناس ملي كيمشيو كل 1000 فيديو كتعطيك 10 دراهم عليها تقريبا. ولكن هادشي ماشي الحاله ديالك، انت كتقول بلي انه هادشي ماشي ديال ادسنس، ولكن انا ملي مشيت للفيديو لقيت واحد الاشهار في الاول. اذا كاين واحد التناقض ما بين داكشي اللي كتقول وداكشي في الحقيقه. النقطه الثالثه هي المقارنه ما بين الكلاشات ديال الدول الاخرى. ما يمكنش تقارنوا. علاش؟ لان النتائج ماشي هي. غنبداو هاد الامثله هذه بواحد المثل الاول ديال واحد الرابور اللي سميتو تيكاشي 69. هذا السيد هذا تقريبا حتى شي مغني ما كيحملو. مؤخرا تكلاشا مع رابور اخر اللي سميتو تشيف كيف، دار واحد الفيديو كيشد في تشيف كيف فيك عارف فيه هادي، وتشيف كيف كعاق ما عجبوش الحال وهادي، طلع عليه الدم. تشيف كيف طلع عليه الدم. Fuck Chief Keef, fuck Lil Reese, fuck all them niggas, fuck y'all niggas talk about nigga, this fucking Treyway nigga. I bet y'all niggas put up to New Jersey now. اش دار؟ خد طياره ومشى لنيويورك. باش يخلي ضاربوه، مشى الا شدو كان معصب عليه، مشى باش يجدو. ملي مشى ما لقاش في نيويورك، ما لقاش. علاش؟ لانه 69 تا هو خد طياره ومشى لوس انجلوس. اللي وقع هو انه كانت واحد اطلاق النار، واحد لوبيراسيون، واحد العمليه ديال اطلاق النار، واحد الانفجار، ومشى يموت فيها تشيف كيف. شوف في الحق الكلاشات الناس مشاو يفقدوا حياتهم. اللي خصكم تعرفوا هو انه هذا 69 غير السميه ديالو بعد خلاص الا تقال في شي راه كتجيب لك الباز، وهو كيدور في عباد الله وكيدور في المغنيين، كيقول لهم ما تبقاوش عافاك ديروا تستغلوا سميتي وهادي ولا النوتوريتي ديالي باش ديروا هادي. كاع الكلاشات اللي دارهم هو اللي رابح فيهم، وكيعتبر راسو هو الرابع ديال الرابور في العالم. دار واحد الاغنيه اللي في 3 ايام دارت 45 مليون في. هنا في فرنسا عندنا الكلاشات ديال بوبا، ديال واحد الرابور اللي بوبا وديال كاريس اللي زعما لحقت بهم الدرجه انه واحد النهار ضاربوا في المطار ديال اورلي وداروا خسارات بزاف. المطار تا هو دار بهم دعوه، والكومباني تاعي ديال الطياره دارت بهم دعوه وخلصوا فيها بزاف الملايين. حاجه اخرى هو انه بوبا وكاريس ولا بوبا وغولف كانوا ديما باغيين يلحقوا هذاك الكلاشات في واحد الحلبه، يعني بغاو يتكلاشوا فيزيكمون، بغاو يتضاربوا. ديما كانوا اورغانيزي واحد الكومبا ديال الرينغ بحال الاميما، كانوا باغيين يتضاربوا، يعني كانوا في واحد الحلبه قدام الجمهور وهادي في واحد القاعه كبيره وهادي. هادشي ما كنشوفوش في المغرب، يعني ما عمركم شفتوا بيك مع ديزي باغيين يمشيو يتضاربوا زعما في واحد الحلبه قدام الناس. يعني شوفوا فين كيلحق المستوى ديال الكلاشات. وهادشي اللي قليل فاش نتوقعوه في المغرب. في هذه الايام الاخيره شفنا واحد الكلاش ما بين دغيك وبوشاتي اللي كان خطير جدا. في الحقيقه هو انه دغيك كان هو تقريبا بحال بيغا، يعني كانت عنده واحد الصوره ديال هو زعما هو البوس، هو الشاب، يعني هو حتى واحد ما يلحق ليه، هو يعني واحد النيفو اللي عالي. ولكن جالي بوشاتي جاب لي واحد الكلاش اللي واعر، اللي مرضو، اللي خرج ليه واحد عطاه العصير مزيان، خرج ليه واحد الدوسيات اللي
اللي زعما اللي كيدويو عليه بحال دابا على العنصريه وعلى بزاف الحوايج اللي مرضوا في عقله. من وراء هذا الكلاش هذا دغيك الصوره ديالو طاحت شويه، ولكن ما مشي بزاف، ما كانت عندها حتى شي ضرر في البيع ديال الاغاني ديالو. يعني اش وقع؟ يعني القافله تسير والكلاب تنبح. يعني غير انت شد فيا انا دنياني، انا راه ديما انا راه هو الشاف. يعني بحال تقريبا الشيء اللي عندنا مع بيك دابا. وشكون اللي نجح في هذا الشيء كله؟ هو بوشاتي هو اللي نجح، واللي طالع دابا في لي كلاشات ومحيح هو امينيم. لو رابور امينيم اش دار؟ خرج واحد الالبوم اللي سميتو كاميكاز وكلاشا فيه بزاف ديال المغنيين، منهم دغيك. قال لي قد ما نجحتي كتبقى تحت مني، يعني شد فيه مزيان وهادي. وثاني كلاشا بزاف الاخرين، كلاشا وحدين سميت كنا هذوك اللي كنسميهم ليليل دونك ليليل واشاتي ليليل بومب كلاشاهم مزيان زعما تا هما شد فيهم. هاد ليليل واشاتي وليليل بام كانوا اذكياء، يعني ما دخلوش في حرب مع امينيم. اش قالوا بحال بيغ، قالوا بلي الالبوم ديالك زوين وهادي وعجبهم وهادي، ورغم ذلك انه واخا كان فيه اخطاء وفيه كما قال بيغ وهادي كاين فيه اخطاء وفيه كذوب وهادي، قال لهم راه الكاليتي زوينه وهادي. يعني دخلوا كانوا اذكياء، استعمل هذه السياسه كيستعملوا هذاك اللي دار حسابه مزيان. المهم ارتستيكمون جلوبالمون سالتي تخلي زوين. خلاصة ليس من الضروري الواحد باش يدخل في حرب مع مغني اخر ولا يدخل في الكلاشات وهادي باش يدير الباز. والمهم هو الموهبه والتالون والخدمه. انا الرساله اللي كنبعثوا لاولادنا يعني الاطفال، يعني شنو كنوريهم بلي انه باش تنجح ضروري خصك تكلاشي. هنا ما كنبينوش لهم بلي انه خصك تخدم، خصك تكون عندك الموهبه. كيقول لك هي راه سهوله، يعني خصني نشد في واحد ونعرف العيوب ديال الاخر وهذه، ولا انا راه صافي نقدر ننجح. هذا ماشي زعما الطريقه، وهذه ماشي ديال الحل باش زعما نعاونوا ولادنا وهذا.